وهياخد مع 100 جرام بروتين ايه بقى؟ احنا 50 جرام 50 جرام كلهم بدون ايه؟ بالتست والطعم بتاع البنيه ذات نفسه عشان يبقى الطعم بتاع البنيه ايه؟ جميل. تعالى كده هنديله 50 جرام يا عم احمد اندونيسي. هنديله معاهم ايه؟ 50 جرام هندي روبستا علشان الهندي الارابيكا هيمرروا الحبايه وبرده منها تبقى ايه؟ منها تبقى 50% ارابيكا و50% روبستا عشان الكافيين وعلشان برده السعر يبقى على قد شويه. تعالى لي كده وهنحوج له بقى ال 200 جرام يا عم احمد. تعالى هنديله 10 جرام حبهان 10 جرام حبهان اهو ماشي. وهنديله ايه؟ واحد جوز الطيب